صباح الخير، صباح النور، صباح الطاقة الإيجابية على أصدقائنا ومحبينا. وهذا الكابتشينو الصباحي. شخبار الطاقة الإيجابية؟ شنو وضعكم؟ نشطين؟ لا، الجو الحلو هذا صباح التفاؤل، واحد لازم يتفائل. تفاءلوا بالخير تجدوه. لازم كل يومك يصير نشاط، كل يومك يصير حلو. هذا الجو الحلو.